الزوينات ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وانتم كتشوفوا الفيديو ديال النهار ديال اليوم السبت ان شاء الله. نشوفوا لكن شي حاجه جديده في اكسيون. بقاو معايا وما تنساوش كما العاده لايك. في نوفوتي كاينه هاد لي كوسان 7.95€، 50 في 50. كاينه ديفيرون كولور. اللين هذا كما هاد الرشمه هادي طور ديال هاد لي طابي. كاينه في الغوز، كاينه في الكحل، الابيض ما بقاش. دايرين 6.95€. زوين هاد الغوز. الوغ اون بتيت نوفوتي هنايا في لي فاز اولا لي بوتاي. سوليفلور ايبيزا 1.69€. هكا فيهم الالوان. اش كيبان لكم هكا في هاد الخيط هنايا وهاد اللعيبه هادي زوينه الصراحه. 1.69€. ديروا فيها كوريضه اولا تحطوها كوم ديكو. زوينه عجبتني سا شونج. كاينه لي تيت دو بودا اون بو دو فلور 1.95€. كاينه في هذا الكري فونسي والكري فاتح. كاينه هذا لوبول اللي حداه اللي بان ليا جديد حتى هو 1.79€ داير. وكاين هذا 1.99€. بو دو فلور ابور با بروت. كاين هادو عاوتاني سي اون نوفوتي 1.89€. بو دو فلور كانولي. كاينه غير هذا اللون هذا داير بحال هكا، وهذا كاين غير المارون. كاينين هادو اون كولور 1.62€. حتى هما زوينين اون سيراميك و بورسلين بلوتو. كاينين هادو ما عرفتش شكون اللي حطهم هنايا. نتوما كديروا الديكوراسيون اللي بغيتو لداخل. كاينه هاد السيبور ديال الخشب والفوقاني ديالو الكوفركل ديال الزاج بلاستيك بلوتو. نتوما كديروا الوريدات اللي بغيتو لداخل اولا لا ديكوراسيون اللي بغيتو. الروزوار بحال اللي عندي ديما كتسولوني عليه داير 99 سنتيم. بقى في الابيض، في الخضر وفي البلو. الغوتور ديال هاد الفاز افيك شوندوليي كاينه جوج الوان 3.99€. ترولي هذا شفتهم في لي فيديو البنات دايره 19.95€ في الدوغي هكا. تحطوا فيها اون بوتيت ديكوراسيون اولا تبريزونطيو فيها هكا اتاي اولا القهوه. المهم هذا هو الشكل ديالها. دوماج ما نقدرش نوريها لكم هكا ماشي في الكارطون. هذا هو الثمن ديالها والعبار ديالها. نو سي لا فاليز سي با سا. هذا الثمن. تنقلب على الثمن ونقول لكم البنات لونطير نوريكم شنو كاينه بحال ديما. هادو هما اللي كنجاو مؤخرا ديجا شاركتهم معكم. وكاين هذا الموديل هذا. كاينين هادو وهنايا الغوتور ديال هادو كاينه غير في الكري. هادو هما اللي كاينين دابا بزاف في الالوان. قلت لكم هاد الموديل كاينه نفسه عند ايكيا. هاد لي بلا ديكو مارتولي كاين هادوك اللي تحت 4.98€. وهنايا لي بلاطو ا سيرفيس افيك بيي 7.49€. وهادو لي ديسك ديكوراتيف 2.79€. وكاين هاد البلاطو ديكو حتى هو 4.99€. نوريكم الشكل ديال هذا. الوغ الغوتور ديال هاد لي كوبيل اون فورم دو فوي 2.99€. هادو كانوا داروا سوكسي زوين بزاف البنات اللي خداوهم. وهادو اللي قبل منهم 3.33€. بلاطو اون فورم دو فوي الومنيوم. وهذا الموديل هذا 2.59€. هذا كاينه حتى الخضر ديالو. وخلاص هاد لي سوزاسيت عندهم هاد الموديلات هادو. وهذا بور لي بوجي كاينه في الدوغي وكاينه في لارجونتي 2.99€. نوفوتي هنايا هاد لي سيت ديال لي بوجي. شي واحد اللي فتحها حتى نقول لكم الثمن. هكا الخشب وهادو في اللوينات في الابيض وفي الزرق. الوغ الغوتور ديال هاد لي كوبيل اون فورم دو فوي 2.99€. هادو كانوا داروا سوكسي زوين بزاف البنات اللي خداوهم. وهادو اللي قبل منهم 3.33€. بلاطو اون فورم دو فوي الومنيوم. وهذا الموديل هذا 2.59€. هذا كاينه حتى الخضر ديالو.
خلاص هاد لي سوزاسيت عندهم هاد الموديلات هادو. وهذا بور لي بوجي كاينه في الدوغي وكاينه في لارجونتي 2 €99. هادو الجديد 7,49 €. فوتو فور سيت دو 8 بياس فيه البلاطو ديال الخشب وهادو ديال الزاج في اللوينات كما كتشوفوا. بيون اورلوج 8,79 €. كاينه في البيض وفي الكحل. كاينه هذا الموديل هذا 4,99 €. et celui d'à côté 4,99 € aussi. هذا اللي لتحت 15,95 et celle d'à côté pareil. كاين هذا الموديل هذا. غوتور ديال هاد لي ميغوار اللي عندهم الكورد 4,95 €. كاينه في الكحل وكاينه في البيض. غي اونتي فون 3,99 €. كاينين هكا في الالوان كبارين ديال هاد لي غوبلي ديال البلاستيك 1,33 €. لي بوتي كذلك 1,99 €. اولا سي دي كاغاف ما كاينينش. المهم هادشي ديال البيكنيك. كاينين هادو البنات كيديروا 3,95 €. راهم دايرينهم في لاطيت دو غوندول. كاينين هادو جدادين البنات 92 سنتيم. الشكل ديالهم زوين بزاف. فيغ افيك ريلييف الماء العصير. جو بونس كانوا في الالوان كاينين في الالوان لان بان ليا واحد خضر. نوفوتي في لي بو ابروفيزيون 1,79 €. الشكل ديالهم زوين سامبل غير ديال الزاج زوينين حتى الثمن زوين بزاف البنات 1,79 €. لكم غير ستوك ديال الزلايف لي طاس شي مرات كيكونوا خاويين. هاد لا كوليكسيون عند اكسون كتعجبني. هاد المربعين هادو اللي في الابيض وهادو لي طاس اللي قلت لكم خديتهم ما حطيتهم البنات باسكو ما عنديش لا بلاص تو سامبلومون. دايرين 69 سنتيم. دي موغ مختلف الاذواق. وهادو البنات اللي فيهم مستر اند مسز واخا داروا هذا الموديل هذا الموديل القديم كيجيني حسن بزاف. هادو 2,99 €. جديد في هاد العلب هادو ديال التخزين من لا مارك كورفر. نفس لا مارك ديال هاد لي بواط هادو كما كتشوفوا هكا باش تحتفظوا فيهم على في الثلاجه الماكله. كاينين احجام مختلفه هكا 2,59 €. كاينه هاد المدوره هادي هكا باليد هادي سورتو بور لا سوب. هادي الميكرو اوند. وكاينه هادي لانش بوكس هكا تبغيو ديو الماكله معاكم للخدمه اولا. صراحه زوينين ولكن البلاستيك انا دابا كنتفادى نشري البلاستيك. كاين هذا الموديل هذا كبير 2,99 €. كبر من هذا المربع. كاينين كنفكر ناخذ الوحده لا فورماسيون واخا خديت وحده ديال الزاج مي هذه فيها الموس ديجا والمعلقه سي بلو براتيك جاتني. كناخذ غير هاد الصغيره حتى هذه جاتني شويه كبيره ما يمكنش غندي هذه عامره بالماكله. هذه جاتني صافا. كاين هادو ديجا شاركتهم معكم 3,99 €. فيهم 4 ديال لي بياس. ريفاج في لي طابي البنات هادو راه زوينين انا عندي منهم 2,89 €. دي باياسون امبريمي. كاينه بزاف ديال لي موديل بطبيعه الحال ما غاديش نقدر نوريكم الالوان كاملين مي راه سي دو لا سوبر بون كاليتي. كاينين هادو ديال المطبخ دايرين 5,95 €. وطور ديال هاد لي ميغوار 4,99 €. هادو الشكل ديالهم زوين البنات. كاين هاد الموديل هذا وكاين هذا فنين تقدروا ديروا بهم اون ديكوراسيون في الحيط. ديروا 3 اولا 2 على حسب المساحه اللي عندكم ديال الحيط. في لي بروموسيون ديال لا سيمين دايرين هاد لي بوتيك دو كونسيرفاسيون الصغيره ب 56 سنتيم الوسطانيه ب 75 والكبيره ب 1,69 €. كذلك هذه العطريه دايرينها ب 2,49 €. هاد الترموس ب 6,49 €. وهاد البويوير ب 7,48 €.
هاد لي بوف هادو ديال لا شومبر ديال الوليدات الصغار نورمالمون كاينين في الالوان ما بقاوش دايرين، ما كاينش الثمن البنات. المهم حتى المره اخرى كنتمنى الجوله ديال اليوم تعجبكم واخا ما كانتش طويله بزاف، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. شكرا بزاف على المتابعه.